إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في إطار المحتوى اللي كندرسوه اللي هو المحاسبة. شفنا في الحصص السابقة درسنا مجموعة من النقط. من بين النقط درسنا لو بلو كونطابل جينيرال ماروكان، ودرسنا لو بيلون دوفيرتور ديال لا سوسيتي ولا ديال لونتربريز. وشفنا في جوج الحصص السابقه جوج ديال لي زيكزارسيس كوريجي بيان سور اللي صحيناهم مع بعضياتنا، اللي كيهموا لو بيلون دوفيرتور ديال لا سوسيتي. في هذه الحصه هذه غادي نمشيو عند ليليمون الثاني اللي هو اسونسيال في لا كونطابيليتي، اللي كيهم لو جورنال كونطابل ولا لونغوجيسترومون ديال لي زوبيراسيون كورونت ديال لا سوسيتي بوندون ليكزارسيس اللي هي فيه. اول حاجه نبغيو نشيروا ليها وهي لورغانيزاسيون كونطابل ديال شاك سوسيتي. لورغانيزاسيون كونطابل كتمر بزاف ديال المراحل، وكل مرحله بيان سور عندها الاهداف ديالها وعندها لي زيليمون ديالها. اول حاجه هو لو بيلون انيسيال اللي كنت شفتو معكم بيان سور في الحصص السابقه، اللي من خلاله لا سوسيتي كديماري ليكزارسيس ديالها ولا لاني ديالها، اللي ليليمون ديال هاد لو بيلون انيسيال اللي كما قلنا انه كنجيبو هاد لي زيليمون هادو بلا بالونس ديال لا كلوتير ديال ان موان 1، سيتادير لو 31/12 ديال لاني ان موان 1، يعني لاني بريسيدونت. ثاني حاجه ملي كنديرو لو بيلون انيسيال شنو كيجي من بعدو؟ كيجي لونغوجيسترومون ديال لي زوبيراسيون كورونت او جورنال كونطابل ديال لا سوسيتي. هاد لونغوجيسترومون ديال لي زوبيراسيون كورونت او جورنال كونطابل ديال لا سوسيتي هما يعني كما كنقولوا لي زوبيراسيون يعني ايكونوميك اللي كديرهم بيان سور لا سوسيتي بوندون هاد ليكزارسيس هذا اللي راحنا فيه. يمكننا نعطيو واحد لا ديفينيسيون بالنسبه لو جورنال كونطابل. يمكننا نقولوا على اساس انه واحد دوكيمون كونطابل اللي من خلاله كنسجلوا يعني دين فاسون كرونولوجيك. ملي كنقولوا كرونولوجيك سيتادير 1 2 3 4 5. شنو كيهم هادشي؟ كيهم يعني الايام اللي كاينين في الشهور اللي داخلين في داك ليكزارسيس في ديك السنه. يعني ما يمكن ليناش نمشيو نسجلوا في الجورنال كونطابل ديالنا واحد لوبيراسيون اللي دارت في لو 17 مثلا 3 ديريكتومون، وهما كاين دي زوبيراسيون اللي هما قبل من هاد لا دات هادي. دائما كيكونوا هاد لي زوبيراسيون هادو لونغوجيسترومون ديالهم كرونولوجيك، سيتادير كيمشي لا دات مور لا دات ولا نهار مور نهار او شهر مور شهر. كما قلنا le journal est un document comptable qui enregistre de façon chronologique et continue toutes les opérations économiques effectuées par l'entreprise ou par la société au cours d'une période souvent appelée soit exercice soit année. ملي كنقولوا لاني بيان سور اللي راحنا فيها كنديروا هاد لا كونطابيليتي هادي لهاد لا سوسيتي هادي ولا هاد لي زوبيراسيون هادو اللي كيداروا في هاد لاني هذا. يمكننا نقولوا على اساس انه هاد لي زوبيراسيون كيداروا في هاد ليكزارسيس ولا في هاد لاني هادي. هذا هو فيما يخص لونغوجيسترومون ديال لي زوبيراسيون كورونت او جورنال كونطابل لا سوسيتي، اللي من خلال هاد الحصه هادي شنو غادي ندرسوا فيها؟ غادي ندرسوا فيها لو جورنال كونطابل، هو اللي غادي نشوفوه في هذه الحصه هذه. ولكن هذا لا يعني على اساس انني نعطيكم واحد اللمحه على لورغانيزاسيون كونطابل اللي كتمس لا سوسيتي ولا لونتربريز. منين كندوزو بهذه المرحله هذه ديال تسجيل العمليات يعني اليوميه بالنسبه للجورنال كونطابل ديال لا سوسيتي، شنو كنمشيو كنهزو حنايا من بعد. كنهزو دابا تشوفوا هذا لو كرون ليبر هذا غادي نشوفوه من بعد ان شاء الله حصه مور حصه، وكل حصه غادي نشرحوا فيها شاك اليمون. غادي نمشيو نهزو لو بيلون دوفيرتور اللي كان بيان سور تعطانا في الاول ديال لا سوسيتي دارت به الديماراج ديالها ديال ليكزارسيس. هذوك لي زيليمون اللي كاينين فيه غادي نهزوهم كاملين، غادي نديروهم في كرون ليبر. زائد شنو غادي نزيدو عليهم؟ غادي نزيدو عليهم بيان سور لي زوبيراسيون كورونت اللي داروا بوندون هذاك ليكزارسيس كاملين. اللي كاين في الدي بي غادي نديرو في الدي بي، اللي كاين في الكريدي غادي نديرو في الكريدي، باش
في التالي نخرجوا لو سولد ديالنا اللي غادي يهم شاك كونت. ملي كنساليو بكرول ليبر بيان سور شنو لما كندوزو لا سونتراليزاسيون. اللي شنو هاد لا سونتراليزاسيون هادي؟ هي لا بالونس. لا بالونس الا جينا نديروا لها واحد التعريف ديالها يمكننا نقولوا على اساس انه لا بالونس سي لا كوريكسيون ديال لي غران شيماتيك ولا غرون ليبر، سيتادير هادوك لي سولد اللي خرجوا لينا في الغرون شيماتيك غادي نشوفوا هادوك لي سولد واش عندنا صحاحين ولا لا. ولكن شكون اللي غادي يصحهم لينا؟ هاد لا بالونس هادي قبل ما غادي نديجاجيو بيان سور ايطابليو لو بيلون فينال ولا سي بي سي على حساب حنا شنو بغينا. ومن خلال هاد البيلون فينال ولا السي بي سي اللي كيخولوا لينا بجوج بيهم بيان سور باش نديجاجيو الريزلتا ديال لا سوسيتي، اللي من خلال هاد الريزلتا هادي نعرفوا لا سيتياسيون ديالنا بوندون هذاك ليكزيرسيس هذاك شنو حققنا. واش حققنا ان بينيفيس ولا حققنا ان بيرت ولا بيان سور حققنا ان بوا مور ولا ليكيليبر ولا ليغاليتي بيان سور ما بين لاكتيف والباسيف. دابا غادي نمشيو كما قلنا شنو غادي ندرسو في هذه الحصه هذه. غادي ندرسو لو جورنال كونطابل. غادي نشوفوا هذا لو جورنال كونطابل هذا شنو هي الفورما ديالو، كيفاش داير، كيفاش عامل. هادشي اللي غادي نشوفوه دابا. غادي نشوفوا دابا مع بعضياتنا الفورما ديال الجورنال كونطابل. هاد لو جورنال كونطابل اللي قلنا سي ان دوكيمون اللي من خلاله كنديروا لونغوجيسترومون ديال لي زوبيراسيون ايكونوميك كورون ديال هاد لا سوسيتي ولا ديال هاد لونتربريز هادي بوندون هاد ليكزيرسيس ولا هاد لاني هادي. بيان سور غادي نشوفوا الفورما ديالو اولا كيفاش عامل. لو جورنال كونطابل هكذا كنطراسيوه بيان سور. هذا هو لو جورنال كونطابل. شنو هما لي زيليمون ايسونسييل اللي كيتكون بهم هاد لو جورنال كونطابل اللي خصهم يكونوا اوبليغاتوارمون، يعني كاينين شاك اوبيراسيون كورونت اونجستري. اول كاز كنشوفوه هو هذا شنو كيتضمن؟ هذا كيتضمن نيميرو دو كونت. هاد لاكاز هادي اللي كنشوفوها هنا هادي يمكننا نحسبوه رقم 1، هذا رقم 2، رقم 1 قلنا على اساس انه هاد لاكاز هادي كنديرو فيها لو نيميرو دو كونت ديال لوبيراسيون ديال لانتيتيليتي ديال الكونت. وهنايا كنديرو لا دات ديال لوبيراسيون بيان سور. هنا شنو كيجي؟ كاين عندنا هنايا مونطون اكتيف، كاين مونطون باسيف. هذا يمكننا نقولوا على اساس انه بجوج بهم نديرو لهم ان نيميرو 3. دونك لي
ليليمون الاول اللي هو نيميرو دو كونت دائما كيتوجد في هاد لاكاز هادي، والفورما ديال لو جورنال كونطابل هي هادي، عقلوا عليها دائما. دونك هنا لا دات دوبيراسيون، هنا لو مونطون اكتيف، وهنا لو مونطون باسيف بيان سور. شنو كيبقى لينا؟ كيبقى لنا هنا شنو كنكتبو؟ كنكتبو l'intitulé de compte، وبيان سور هنا كذلك غير هنا l'intitulé de compte actif، وهنا l'intitulé de compte passif. حيت لوبيراسيون ولا لو كونت اللي كيكون اكتيف يعني في لاكتيف كنديروه على اليسار، اما بالنسبه للكونت اللي كيكون باسيف كنديروه على اليمين. دونك هادو بجوج يمكننا نعطيوهم لو نيميرو 4. دابا غيبقى لنا واحد ليليمون اخير اللي هو اسونسييل بيان سير في لو جورنال كونطابل، اللي هو لا بيس جيستيفيكاتيف، كتكون دائما هنايا تحت. لا بيس جيستيفيكاتيف ولا شنو كنقولوا لها ليبيلي. هذا هو ليليمون الخامس والاخير. دونك كما كتلاحظوا لو جورنال كونطابل مناياش كيتكون من 5 ديال العناصر. العنصر الاول هو النيميرو دو كونت، العنصر الثاني هو لا دات دوبيراسيون، العنصر الثالث اللي هو لو مونطون ديال لوبيراسيون بيان سور، والعنصر الرابع هو لانتيتيلي ديال لو كونت سواء اكتيف سواء باسيف، وبيان سور العنصر الخامس والاخير اللي هو لا بيس جيستيفيكاتيف ولا ليبيلي. دابا غادي نمشيو غادي نشوفوا واحد ليكزومبل على هاد لو جورنال كونطابل. ديروا ان اكزومبل باش تفهموا مزيان، وعقلوا على هاد لي زيليمون هادو كاملين اللي قلت لكم، وغادي نشوفوهم في لا رياليتي كيفاش يعني كندرسوهم. عندنا واحد ليكزومبل، دير واحد لوبيراسيون ديال واحد لا سوسيتي باش تفهموا هذا لو جورنال كونطابل. شنو كيقول لنا هاد ليكزومبل هذا؟ قال لك او 19/6/2003 قال لك une entreprise a acheté une marchandise d'une valeur de 120 000 dirhams, قال لك le règlement قال لك est effectué، يعني دار هذا لو ريغلومون هذا effectué par un chèque bancaire numéro 100
100 365. Le travail à faire. Le passé. Les écritures. Comptable. Le journal. De la société. شنو عندنا هنايا في هذا ليكزومبل هذا؟ قال لك au 19/6/2003 قال لك واحد الشركه ولا واحد المقاوله شنو دارت؟ شرات اشتي une marchandise واحد السلعه دون فالور دو 120,000 درهم، يعني بواحد القيمه ديال 120,000 درهم. قال لك لو ريغلومون اي افيكتيي بار ان شيك بونكير. قال لك هاد الشراء هذا اللي دارت، يعني باش خلصت هاد لا مارشونديز خلصتها بواحد الشيك بونكير اللي النيميرو ديالو 100 365. لو طرافاي افير شنو هو السؤال اللي عطانا هنايا؟ قال لك باسي لي زيكريتير كونطابل او جورنال دو لا سوسيتي. قال لك دير لي زيكريتير كونطابل بيان سور في لو جورنال كونطابل ديال ولا دريسي لو جورنال كونطابل ديال هاد لا سوسيتي هادي في هاد ليكزومبل هذا. دابا غادي نمشيو نديرو الكوريجي لا كوريكسيون بيان سور ديال هاد ليكزومبل هذا. وفي الحصص ان شاء الله اللي جايين غادي نخدموا بزاف ديال لي زيكزيرسيس كونسيرنون هاد لو جورنال كونطابل اللي هو واحد لافاز اللي هي اسونسييل بالنسبه يعني في الباركور ايكونوميك ديال لا سوسيتي. دابا غادي نمشيو لا كوريكسيون. لا كوريكسيون اول حاجه هو ندريسيو بيان سور لو جورنال كونطابل كما كنا درنا قبيله ليكزومبل ديالو. غادي ندريسيوه عادي بيان سور. هنا غادي يكون بهذا الشكل هذا. وهذا لو جورنال كونطابل اللي طلبوا لينا على اساس اننا نديروه بالنسبه لهاد ليكزومبل هذا. اول حاجه غادي نمشي غادي نشوف لا دات دوبيراسيون اللي هي 19/6/2003. غادي نديرها هنا كما قلت لكم قبيله. ثاني حاجه غادي نجيو غادي نشوفوا لا ناتور ديال هاد لوبيراسيون هادي اللي دارت هاد لا سوسيتي هادي، وشنو هو هاد لو كونت اللي غادي يعني نطبقوه ولا نخدموا عليه في هاد ليكزومبل هذا. وفي هاد الكونت هذا غادي نجبدوه بيان سور بلو بلو كونطابل جينيرال ماروكان. شنو دارت اشا اون مارشونديز. دونك ملي كنهضروا على اشا ديال مارشونديز دونك سي اون شارج. غادي نمشيو لا كلاس 6 كما كنا تريتينا بالنسبه لو بلو كونطابل جينيرال ماروكان. غادي نمشي لا كلاس 6 وغادي نقلب على اشا دو مارشونديز. ها هي اشا دو مارشونديز. النيميرو دو كونت ديالها اللي هو 6111 هو اللي غادي نحط هنايا النيميرو دو كونت 6111. هاد 6111 اشا دو مارشونديز بالنسبه لينا حنايا واش امبلوا ولا ريسورس؟ فين غادي ندخلها؟ واش غندخلها في لاكتيف ولا ندخلها في الباسيف؟ بيان سور مادام اننا شرينا اون مارشونديز سيتادير شريناها لينا حنايا، يعني غادي تبقى عندنا، غادي تكون ديالنا، سيتادير اكتيف. غادي نجي غادي ندير هنايا اكتيف، غادي نشوف السميه ديال هاد لو كونت هذا كونسيرنون هاد لوبيراسيون اللي هو اشا دو مارشونديز 6111 اللي هي اشا دو مارشونديز. مادام انها هذه راه كاينه في لاكتيف حتى المونطون غادي يكون في لاكتيف، حيت هذا مونطون اكتيف هذا مونطون باسيف. دونك لو مونطون ديالها هو شحال؟ هو 120,000. دابا غادي نمشيو غادي نشوفوا لا كونتر بارتي، حيت دائما لو جورنال خصنا منين نجمعوا لاكتيف خصو يكون كيتساوي لنا لو باسيف.
دونك مادام انه درنا هنايا غير ليليمون ديال لاكتيف هنا 61 11 خصنا واحد ليليمون اخر اللي غادي يكون باسيف اللي غادي نكونطابيليزي به ولا غادي نبالونسي به هاد لي كريتير هادي. دونك مادام انه هنايا عندنا اشاد مارشانديز ولكن تعطانا كوم كوا انه لو ريغلومون اي افيكتيي بار ان شيك بونكير. ملي كنهضروا على شيك بونكير سيتادير كنهضروا على لا بونك. لا بونك فين غادي نلقاوها؟ غادي نلقاوها في لا كلاس 5. غادي نمشيو لا كلاس 5 في البلو كونطابل. ها هي لا كلاس 5 وغادي نمشيو عند لا بونك. لا بونك بيان سير اللي هي 51 41. غادي نجي هنا غادي ندير لو كونط ديالها اللي هو 51 41. دونك شرينا اون مارشانديز دخلت لينا لا سوسيتي ديالنا يعني استفدنا بها، ولكن بار كونتر بالنسبه ملي شرينا خرجنا ان مونطون بلا بونك ديالنا سيتادير غادي يمشي باسيف اللي غادي يكون هنايا بونك. والمونطون بيان سور غادي يكون هو 120,000. دابا لي زيليمون كاملين راهم كاينين. قلنا على اساس انه كاين نيميرو دو كونت ها هو، لا دات دوبيراسيون ها هي، لانتيتيلي ديال الكونت ها هو يعني لي كونت بجوج، المونطون ها هو بجوج، حققنا ليكيليبر يعني 120,000 120,000. شنو بقى لينا؟ بقى لينا اللي بيلي اللي قلنا على اساس انه لا سورس كنديروها في الاخر. هنا كنكتبوا شنو غادي نكتبوا هنايا يعني منين جات هاد الخلاص ديال هاد لوبيراسيون هذا لا بيس جوستيفيكاتيف ديال هاد لوبيراسيون هذه ديال هاد لاشا هذه اللي هو هنا غادي نديرو شيك بونكير نيميرو 365 وها هو لو جورنال كونطابل ديال هاد لوبيراسيون هذه ولا ديال هاد ليكزومبل هذا ها هو كاين. دونك هكذا كيمشي لو جورنال كونطابل ديال لا سوسيتي ولا ديال شاك اوبيراسيون اللي دارتها هاد لا سوسيتي هذه. نتمنى انه هاد الحصه هذه تكون نلت الاعجاب ديالكم، وان شاء الله في الحصص القادمه ان شاء الله غادي نتريتيو بزاف ديال لي زيكزيرسيس كونسيرنون هاد لي زوبيراسيون كورون ولا كونسيرنون هاد لو جورنال كونطابل. والى ذلك الميعاد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.